السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ديال اليوم، عبارة عن شقة في مراكش كتواجد في حي مبروكة. مرحبا بكم. اليوم غادي نشوفوا هاد الشقة هادي. كما كتشوفوا غادي نشوفوا الصالون، بسم الله على بركة الله. الصالون اللي كاين هو اللي كاين في الدخلة والكوزينة، هذا هو الصالون. وال appartement راه مفينيه مزيان تبارك الله، كتواجد في حي مبروكة في مراكش، troisième étage. وبالنسبة للمساحه ديال ال appartement راه 72 mètres carrés، عفوا 72 mètres carrés. كما كتشوفوا الصالون راه مفيني مزيان وفيه اتساع والكبس، صراحة شي حاجة زوينة. وهنا الكوزينة، حتى الكوزينة راه متسعه تبارك الله، فيها الرخامه في ال potager، وفيها هذا البلاكار هذا من التحت، وممكن بنادم يزيد البلاكار من الفوق اللي غيشري، راه فيها اتساع تبارك الله. وفيها البانكو، البانكو راه واسع حتى هو، الصراحة بنادم كاع ما يحتاج كاع للسطح. كما كتشوفوا راه البانكو شاد من هذا الحيط هذا حتى الحيط الاخر، راه طويل يصلح للنشار ديال الملايات والنشار ديال الحوايج. كما شفتوا دابا الدخلة، دخلنا على الصالون شفناه، شفنا الكوزينة، دابا غادي نشوفوا البيوتا حتى هما راه متسعين. وهنا فيه هذا ال couloir هذا فيه الدوش وفيه البيوتا. هذا الدوش حتى هو راه متسع وفيه الجليج من تحت حتى الفوق. ودابا غادي نشوفوا البيوتا. كما كتشوفوا راه الشمس ضاربه في الحيط، ال appartement راه مشمشه مزيان الصراحة ونقيه، كما كتشوفوا راه نقية ومفينيه مزيان. هذا هو البيت الاول حتى هو راه متسع وفيه البلاكار في الحيط. وما تنسوش الاشتراك في القناة باش اي جديد اي حاجة نشرتها راه غادي توصلكم ان شاء الله. وهذا البيت الثاني حتى هو راه متسع تبارك الله ومفينين مزيان. وبالنسبة للثمن الخوت راه 38 مليون، بالنسبة للثمن راه 38 مليون سنتيم. وكنخلي النمرة في صندوق الوصف لمزيد من المعلومات، راه كنكتبها في الوصف، في صندوق الوصف، اللي بغى يشوفها ولا اللي عجباتو يتواصل في النمرة اللي كنحط. وكنتمنى نلقاكم في احوال جيدة في فيديو جديد ان شاء الله.